اللهم يا من شفيت أيوب وكشفت ضر يعقوب، اللهم اشف كل مريض يتألم ولا يتكلم، اللهم اشف كل مريض لا يعلم بحاله إلا أنت. اللهم إني أسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب المرض. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد، نسألك اللهم أن تشفي مرضانا وتعافي مبتلانا وترحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا السلامة والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا. إذا قلتها أذهب الله همك وقضى دينك. قال قلت بلى يا رسول الله، افزع لي. اسمعوا،